وينكم مايا وينكم؟ توحشكم شوية، راهو الذبفان وكل شيء، تلهيت مشيت معاهم. واش هو ما صحيبي مع زوز ولاد، فهمت؟ مش هذيك المشكلة. هنا حبيت فما موضوع زبي ديما ننساه، زبي فما كل الزب، فما عباد خلقهم ربي أعوذ بالله مش الرجيم، الزب مرضى أصل بالسلف، مرضى مرض من اللي تولد هو يتسلف، من اللي هبط من العصم هو يتسلف الزب، فهمت؟ فما كل يجيك بطريقة هكا كل تاع ولد قحبة، فهمت؟ عم روحو مزروب، اسمع برسمك ترى 200 200 بعد شوية ترجعهم لك، فهمت؟ تقول له لا ما فوقيش، يولي بشوية بشوية agressif الزب، فهمت؟ انا رجعهم لك، عليه الزب يا ولدي كان مش ولا رجعهم لك الزب، تشبيك هكا وليت الزب كان مش نحبك ولا لا نطلبه، يولي agressif بشوية بشوية وزيد زم ما يتقلع من الزب ورمى البلاصة، فهمتي؟ لما تقولتي بالله هاو مدلو شتا. وفما كل الخراوات الاخر كنا الزب ورم المناظر نتاع الزبي، فهمت؟ حتى الزبي ما نحبش نقول هكا الزبي، فهمت؟ نحب فهمت؟ جي رسول الله او جاي ترينو هذا الزبي، او جا ترينو، وانا ناخذ نحكي وجا ترينو انا الزب ورم pause publicité. جانا الزب ورمك، انا الزب ورمك بعيدة، انا الزب ورمك. هاو شي تعدى، هاو شي تعدى، هاو شي وفما كل نوعية الموجودة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بوي بيصو والله بابا وزبي، فهمت؟ يعني عامل عملية وزبي ما لقيتش يا ربيع، فهمت؟ مش يا ربيع أنا توا فما محسن وكريم ولسعد برا عباد كل تعاني في تونس، فهمت؟ والعالم الأجمع الكل يعاني زاد، ما فما بعض بلدان ما نظنش، فهمت؟ فهمت؟ خاطر يعرفوا يقولوا nein، فهمت؟ لا اخرج عليا، فهمت؟ احنا نقعدوا حتى هو يتحسب وانت تحسب، والله لا عندي وكذا، وهو يقول لك برسمك ايش نقول لك والله لا ما عندي، تقول لا لا طول امشي نايك خليه يضرب روحه بلام والزبي، تروح ربيع نياك ولا كريم نياك ولا الزب. فما كل خروات هذاك اللي مرة ضمه وزبي يا بان تقول لي بان اعطيه، فهمت؟ ال 200 هو يلوج باش كيفاش، فهمت؟ يهبط دبوسه فودكا وزبي ما عنده تشكيله وريق بارد نتاع زبي، يعني كما بلاش تهبط هذه فودكا لا نشربها، قالوا ب 400 دينار، ويجيب لك معاه دبوسه بلاستيك orange بجنبه ولا صابرين وسطله، وهو قاعد يعمل في السيلفي والزبي يصور ونيك على ساعة زب ورمه بهايمه نتاع الزبي، فهمت؟ شعنا وفما كل خراوات حاشاكم كاللي يتسلف ويرجع لك بالوقت، عامل روحه كل متربي وزبي عامل عليك مزيان، انا قلت له نهار خميس، انا جبتهم لك نهار خميس، بعد ساعتين يقول لك براس امك نجمش تعاود تسلفهم لي، فهمت؟ وفما كل قلاب، بل فما نوع نتاع قلابة زبي تسلفوا يولي ينيك لك بوك وامك تاع طحان نتاع الزبي، ولا ذوكم والله لا تسلفت من عنده، هذوكم خذيتهم بالسيف، انا اللي سلفته بكري وكذا، هذيك وقاحه جديدة ولات، فهمت ولا؟ يكمل ينيك يحطمك جملة واحدة، يولي يكمبس لك وفلوسك في جيبه وكلاهم وزبي، وتلقاه معناتها يسب فيك ويعمل لك فيلمينات مع اصحابك ويطلعهم، يطلع لك اصحابك القدم ويقول له راهو سبك وكذا، وتولي فيديوهات وسبان. هذاك نحب نسألكم فماشي معناتها قانون في الدين الإسلامي ما نعرفش، فماشي في القرآن فماشي يحكيوش على الجماعة ذوما نتاع الزبي القلابة هذه صنعة. يا ولدي يا مديرين اوتيل يا برمان يا زبي، جيتكم جاه ربي كل العباد هذوكم عملوا ليستا، عملوا ليستا ما تخليهمش يدخلوا عمالنا بالخارج ولا راس زبي. كي انا قلاب وطماع وزبي ونمشي نطلب الفلوس وتشلقوا بيا وتسمعوا، ما تخليونيش ندخل باش نتربى، باش نحياك الصنعة نتاع الزبي. قول فيها ويو مرض الزبي هذا كل مرض، ورحمة بابا في قبره مرض. قلت لك ما اللي يهبط من العصم وهو يتسلم في الزبي. رحمة امك جيت بقى. مرضى يا زبي وقلابه، وتلقاه تعرفوا اللي هو قلاب وموش يرجع لك وتزلق وتسلف. هذا السحار، هذا بكري في العهد الجاهلية يلهبوهم العباد هذوما السحاره نتاع الزبي، فهمت؟ Mais c'est pas possible الزبي، يفسدوا لك ال vacances نتاعك بالبكاء. فما عباد والله العظيم سامحوني، ها فما عباد تتلز وفهمت. يا ودي طفلة زبي جاتني للرياض، وكلتها وفطرت انا، والله لا نزلة كي تنيك كي وليت كي الصرمة بالنوازق شنو مش نوازق، ايش اسم زب تيجي ناقوس، فهمت؟ بالدروج يقولوا، نسيت، ما عادش نعرف حتى نتكلم. شختي ودرا شنو واش تعرسوا ودرا شنو جاو يقصونا الضوء، نسات كذبتي، يقصونا الضوء والغاز واختي تعرس، معناتها دخلت بعضها الزب، ما بردت وما روحت الا ما ناكلي في 150. قالت يا ترجعهم لك، وقتاش ترجعهم لي؟ يدك في الزب انت وياهم، بالسلامة زب. وتعاود تطلبني انا، معناتها ما نسيتهاش يا زب، نجمش تبعث لي واحد شوية فلوس؟ تي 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 تي، تقص على الزبي، قص قص. قلت لها لا، في الزب ما عادش دور بزب، ça y est، لا عسلامة ولا بالسلام. ما سيدي ما ومتقولش راهو هذاك شنعطي بنتي، عنده دار وعنده وعنده وعنده. C'est de la prostitution، هذاك اسمه قحب. تعرس بواحد هو c'est le plus vieux métier du monde، هو القحب، فهمت؟ La prostitution اخدم خدمة في العالم. تعطي بنتك تعيشها خاطر خرام تاع زبي 140 كرش قدامه عام شلاغه ما عنده مستقبل، هذه عيشه متاع الزبي، فهمتي؟ هذه c'est de la prostitution، قحب. قالوا بشهاد، حتى عنده شهاد زبي قحب. خذ واحد تحبه يحبك، نزبوا رمكم، يعطيكم حبه في صرمكم، حاشا ما نسمع. هيا ويو، فهمت؟ حتى الزبي ما نحبش نقول هكا الزبي، فهمت؟ نحب فهمت؟ جي رسول الله او جاي ترينو، هذا الزبي او جا ترينو، انا ناخذ نحكي وجا ترينو، انا عن ورم. Pause publicité. او جا نعزب ورمك، نعزب ورمك بعيدة، نعزب ورمك. هاو شي تعدى، هاو شي تعدى، هاو شي. وفما كل النوعية الموجودة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بوه يبيصوا، والله بابا وزبي، فهمت؟ عامل عملية وزبي ما لقيتش يا ربيع، فهمت؟ مش يا ربيع، أنا تو فما محسن وكريم ولسعد برا، عباد كل تعاني في تونس، فهمت؟ والعالم الأجمع الكل يعاني زاد، ما فما بعض بلدان ما نظنش، فهمت؟ خاطر يعرفوا يقولوا nein، فهمت؟ لا او تسلفهم لي، فهمت؟ وفما كل قلاب، بل فما نوع من تاع قلابة زبي تسلفوا يولي ينيك لك بوك وامك، تاع طحان نتاع الزبي. ولا ذوكم والله لا تسلفت من عنده، هذوكم خذيتهم بالسيف، انا اللي سلفته بكري وكذا. هذيك وقاحه جديدة ولات، فهمت؟ ولا يكمل ينيك يحطمك جملة واحده، يولي يكمبس لك وفلوسك في جيبه وكلاهم وزب، وتلقاه معناتها يسب فيك ويعمل لك فيلمينات مع اصحابك ويطلع يطلع لك اصحابك القدم ويقول له راهو سبك وكذا، وتولي فيديوهات وسبان. هذاك نحب نسالكم، فماشي معناتها قانون في الدين الاسلامي؟ ما نعرفش، فماشي في القران؟ فماشي يحكيوش على الجماعة ذوما نتاع الزبي القلابه؟ هذه صنعة يا ولدي، يا مديرين اوتيل، يا برمان، يا زبي، جيتكم جاه ربي، كل العباد هذوكم عملوا ليستا، عملوا ليستا، ما تخليهمش يدخلوا عمالنا بالخارج ولا راس زبي. كي انا قلاب وطماع وزبي ونمشي نطلب الفلوس ما وتشلقوا بيا وتسمعوا، ما تخليونيش ندخل باش نتربى، باش نحياك الصنعة متاع الزبي. قول فيها ويو، مرض الزبي هذا كل مرض، ورحمة بابا في قبره مرض. قلت لك ما اللي يهبط من العصم هو يتسلف الزبي، رحمة امك جيت بقى مرضى يا زبي وقلابه، وتلقاه تعرفوا اللي هو قلاب وموش يرجع لك وتزلق وتسلف. هذا السحار، هذا بكري. في العهد الجاهلية يلهبوهم العباد هذوما السحاره نتاع الزبي، فهمت؟ Mais c'est pas possible الزبي يفسدوا لك ال vacances نتاعك بالبكاء. فما عباد والله العظيم سامحوني، ها فما عباد تتلز وفهمت. يا ودي طفلة زبي جاتني للرياض، وكلتها وفطرت انا، والله لا نزلة كي تنيك كي وليت كي الصرمة بالنوازق شنو مش نوازق، ايش اسم زب تيجي ناقوس، فهمت؟ بالدروج يقولوا، نسيت، ما عادش نعرف حتى نتكلم. شختي ودرا شنو واش تعرسوا ودرا شنو، اخرج عليه، فهمت؟ احنا نقعدوا حتى هو يتحسب وانت تحسب، والله لا عندي وكذا، وهو يقول لك براس امك ايش نقول لك، والله لا ما عندي. تقول لا لا طول امشي نايك، خليه يضرب روحه بلام والزبي، تروح ربيع نياك ولا كريم نياك ولا الزب. فما كل خروات هذاك اللي مرة ضمه وزبي، يا bon تقول يعني bon اعطيه، فهمت؟ ال 200 هو يلوج باش كيفاش، فهمت؟ يهبط دبوسه فودكا وزبي، ما عنده تشكيله وريق بارد نتاع زبي. يعني كما بلاش تهبط هذه فودكا لا نشربها، قالوا ب 400 دينار، ويجيب لك معاه دبوسه بلاستيك orange بجنبه ولا صابرين وسطله، وهو قاعد يعمل في السيلفي والزبي، يصور ونيك على ساعة زب ورمه بهايمه نتاع الزبي، فهمت؟ شعنا وفما كل خراوات حاشاكم كاللي يتسلف ويرجع لك بالوقت، عامل روحه كل متربي وزبي عامل عليك مزيان. انا قلت له نهار خميس، انا جبتهم لك نهار خميس، بعد ساعتين يقول لك براس امك نجمش. تعالكم مايا وينكم؟ انتوا عايشكم شويه، راهو الذبان وكل شيء، لهيت مشيت معاهم. وش هو ما صحيبي مع زوز ولاد، فهمت؟ مش هذيك المشكله. انا حبيت فما موضوع زبي ديما ننساه زبي، فما بكل الزب فما عباد خلقهم ربي، اعوذ بالله مش الرجيم الزب، مرضى اصل بالسلف، مرضى مرض مرض، من اللي تولد هو يتسلف، من اللي هبط من العصم هو يتسلف الزب، فهمت؟ فما كل يجيك بطريقة هكا كل تاع ولد قحبه، فهمت؟ عم روحه مزروب، اسمع برسمك ترى 200 200 بعد شوية ترجعهم لك، فهمت؟ تقول له لا ما فوقيش، يولي بشوية بشوية agressif الزب، فهمت؟ انا رجعهم لك، عليه الزب يا ولدي كان مش ولا رجعهم لك الزب، تشبيك هكا وليت الزب، كان مش نحبك ولا لا نطلبه، يولي agressif بشوية بشوية وزيد زم ما يتقلع من الزب ورمى البلاصه، فهمتي؟ لما تقولتي بالله هاو مدلو شتا. وفما الخراوات الاخر كنا الزب ورم المناظر نتاع الزبي.